سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ نتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن احوال يا ربي. ايوا واش كتعاود البنات؟ عواشر مبروكه. المهم، بداية الصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. المهم بنات، يلقاكم هذا الفيديو في اتم الصحة ان شاء الله يا ربي. المهم البنات، اليوم غنوجد معكم واحد الحريشات كيجيو غزالين البنات وكيجيو زوينين وغاية في الروعة تبارك الله. يعني بنادم كيستعملهم هكا في الفطور ولا في كاسكروط. المهم غادي نوجدهم معكم الطريقة ديالي. المهم كل واحد وطريقته، ولكن غنديرها بالطريقة ديالي انا كيفاش كنوجدهم. هنا البنات المقادير: عندي بيضه، عندي دانون vanille، وعندي كاس ديال العصير الليمون، بطبيعة الحال نقيته وعصرته، وعندي كاس الى ربع ديال الزيت، عندي هنا جوج خمارات، عندي القشرة ديال الليمون غنديرها بالنكهه ديال الليمون. انا بنات ما كنديرش فيهم الكوك. عندي هنايا كاس ما عامرش ديال السنيده، وعندي هنايا 500 غرام ديال سميتها السميده ديال الحرشه، تكون moyenne، ما يكونش رقيقه وما تكونش غليظه. المهم البنات، كيجيو زوينين في الفران. المهم غندير طريقه التحضير. عندي هنايا يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، تذكر الله وانت ماشي، يا ليلى وصلت على نبي، ولا تلهيك سلام، يا ليلى وصلت على نبي، باش تحيي القلب الرشيد، يا ليلى وصلت على نبي، بذكر الجلالة، يا ليلى وصلت على نبي، من مدة وانا انساك، يا ليلى وصلت على نبي، يا على دار سيدي، يا ليلى وصلت على نبي، قالوا لي في الشوارع، يا ليلى وصلت على نبي، مولاي علي بن رشاد، يا ليلى وصلت على نبي. يوم الحد خرجت السرى نادي، يوم الحد خرجت السرى نادي. هنا البنات، بعد ما درت الخليط ديالي، عندي دابا هادي 500 غرام ديال السميده. دابا غنضيف غير بشوية بشويه، نضيف شوية ونخلطو. عاد يمكن ليا هنايا غنضيف البنات جوج خمارات اللي هو الحجم ديالهم 16، 8 غرام المجموع، جوج خمارات 16 غرام البنات. يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، تذكر الله وانت ماشي، يا ليلى وصلت على نبي، ولا تلهيك سلام، يا ليلى. معكم السميده ديالكم، وهذيك الساعات نتلاقاو البنات. هنايا البنات بعد ما السميده ديالي نشفات، هنا البنات خديت واحد شوية ديال الكوك. وهنايا اما لا عندكم، المهم ديري اما السميده ديال الحرشه نيت اللي خدمتي بها، ولا عندكم السميد ديال الكسكسو تا هو تخدموا به مزيان. انا هنايا درت شوية ديال السميده ديال الحرشه وخديت شوية ديال الكوك، غنخلطهم مع بعضياتهم هكا. المهم كيبقى لكم اختيار، انا كندير الكوك غير هنايا في ملي كنبغي نخدم بها. شوية ديال الكوك البنات. هنايا البنات غنبدا ناخذ كويره هكا، نكورها هكا بيدي بحال هكا، ما تضغطوش عليها البنات، بحال هكا وتجيبوها هكا بحال هكا البنات، بحال هكا. جيت اللاطه البنات ودرت عليها هاد الكاغيط. هنا غنبدا ناخد كره هكا ونلويها هكا وسط. غير بحال هكا البنات، هكا البنات تحطوهم. كتجي زوينة البنات كاسكروط هكا، المهم استعماليه. يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، يا ليلى وصلت على نبي، ولا تلهيك. المهم البنات هذا هو الشكل ديالهم. غندخلهم البنات للفران. هنا البنات هذا هو الشكل ديالها النهائي، تبارك الله كيجي زوين. عطاتني تبارك الله ديك الكميه، هاد الكمية كامله. المهم البنات كيجيو زوينين تبارك الله. شوفوا البنات كيفاش كيجيو مشقين، كيجيو زوينين. كتستعملوهم في كاسكروط كيجيو مزيانين. جا عندكم شي واحد شي ضيف على غفله، بغى ما عندكمش ما توجدوا ليه الكاسكروط، توجدوا معاهم، توجدوا معاهم شي حاجه. ايوا المهم البنات هذا هو الشكل. نفتح معكم شي وحده. شوفوا البنات تبارك الله كيف دايره، تبارك الله زوينه، كتجي فنه، كتجي هشيشه وتجي كيجي مفشفشين وهشاش، كيجيو لذاذ البنات. نتمنىهم يعجبوك البنات، نتمنى من الله يعجبكم البنات هاد الحريشات اللي وجدت معكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. المهم لاول مره كيشوف القناه ما ينساش يشترك معايا ويفعل الجرس واللايكات وشي commentaire زوين، واللي مشترك معايا ما ينسانيش بالكومونتيرات واشتراك وبارطاجيو القناة مع العائله لما لا. المهم نتلاقاو في فيديو جديد ونتلاقاو في وصفه جديدة ان شاء الله. نتمنى من الله تعجبكم هاد الوصفة اللي شاركت معكم. يلا البنات، السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.